متوسط عدد البوستات اللي انت شفتها النهارده قد ايه؟ متوسط كم المحتوى اللي بتقابله خلال اليوم بقى كبير جدا، والمستخدم او اليوزر العادي اللي بيتصفح على السوشيال ميديا بقى نادرا لما يتفاعل معاه. مع ذلك انت كماركتير او كحد بيتعامل مع الكونتنت او بيشتغل على الكونتنت محتاج دايما يشتغل على محتوى يقدر ينافس الكم ده. فعشان تعمل محتوى للسوشيال ميديا بتاعتك او المنصات بتاعتك بشكل يقدر ينافس المحتوى ده، بشكل يخليك تظهر من الكم ده كله، بشكل يكون مناسب للجمهور كمان، وفي نفس الوقت تكون لسه محتفظ بالجايد لاين بتاعت البراند بتاعك، الموضوع بقى صعب. ومع ذلك لسه في حاجات تقدر تخليك تنافس حتى لو مش بالشكل المطلوب، على الاقل بالشكل اللي يخليك تقدر تكون موجود. ايه هي الحاجات اللي ممكن اعملها؟ او ايه افكار المحتوى العام؟ او ايه هي افكار المحتوى اللي اقدر انفذها؟ بشكل عام الاخبار كبيلرز او كنوع محتوى ممكن تتكلم عليه تقدر تضمن لك بشكل كبير انك توصل، بس لازم تكون فاهم الخبر ده ايه وايه اللي وراه، وتكون فاهم هل الخبر ده مناسب ليا ولا لا. ما اقدرش اخش في خبر ويكون مش مناسب ليا، لازم يكون في علاقه بشكل مباشر او غير مباشر للبراند بتاعي. ولو ما فيش علاقه وانا اللي هبدا ابني علاقه، هل العلاقه دي هتكون عامله ازاي؟ ولو ما فيش علاقه بشكل مباشر او غير مباشر، فانا بالتالي هتصرف ازاي؟ النوع ده من المحتوى اللي بيختصر بالار تي ام هو تريكي جدا، محتاج تكون واخد بالك انت بتعمل فيه ايه بالظبط. ان يكون المحتوى بتاعك بشكل او باخر بيراعي فكره الهيومن فيجن. النوع الثاني هو الحواديت اللي بتربى على ابله فضيله. هيقدر يريليت ويفهم ده. الحواديت هي اكتر حاجه الناس بتحب تسمعها، حتى لو كانت في حاجات مش مهتمه بيها قوي، لكن هيفضل برضه هو بيحب الحواديت. فخليك كده مع الجمهور، احكي لهم حواديت. وبشكل عام القصص تقدر تساعدك تقوي البوند اللي بينك وبين الجمهور، تقدر تساعدك ان هي تقوي علاقتك مع الجمهور بتاعك او مع العملاء بتوعك. حاجه اخيره وهي الترندات. الترندات حاجه اساسيه في اي سوشيال ميديا النهارده، لكن هتستغل الترند ازاي؟ بس الاهم هل الترندات دي مناسبه للبراند بتاعي ولا لا؟ هل الترندات اللي انا هستغلها او اللي انا هستخدمها هي اصلا ريليفنت للجمهور بتاعي ولا لا؟